السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نكملو الشرح تاع لو رومون لو ديرني جور دان كونداني دو فيكتور هيغو. وصلنا دابا لو شابيتر 33. الناس اللي كتشوف فيديو اول مره دير جيم تابونا في لاشين باش يوصلها الجديد. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر. دائما كنقول لكم ما تحقروا حتى شي شابيتر حتى شي باساج حتى شي اكستراي، كلشي ممكن يتحط لينا نهار الامتحان. نبداو على بركه الله. قلنا في لو شابيتر 32 اللي شرحت في الفيديو السابق ان لو كونداني بدلوا لي لو جوندارم ديالو، جابوا لي واحد الواحد مزنزن شويه كيامن بالخرافات، قال لي مني تموت ويعذبوك جي عندي يقول لي دوك النوامر اللي غادي يربحوا في اللوطو. جي عندي قال لي اليوم ولا حتى الغدا، المهم تجي ما تخافش، رانا ما كنخافش من الارواح. غاجي يقول لي دوك الارقام اللي غادي يربحوا لو كونداني ديالنا، باستغل الفرصه وقال لي بدل معايا لونيفورم اللي لابس باش يهرب من لا كونسيرجوري. هذاك لو جوندارم عاقليه وما بغاش. دابا نشوفوا في هذا لو شابيتر اشنو عندنا. جي فيرمي لي زيو، سديت العينين ديالي، اي جي مي لي مان ديسو، درت يديا فوقهم، يعني سديت عينيا وحطيت يديا فوق عينيا. اي جي طاشي دوبليي لو بريزون دون لو باسي، قال لك وحاولت انني ننسى. دوبليي اش غنسى لو بريزون. هاد لو بريزون شنو واقع ليه فيه؟ هو غيموت، يعني لو بريزون باغي ينسى لا كونداناسيون. وفين باغي ينساها؟ غينساها بالماضي، حيت الماضي ديالو كان زوين. هاد لا فيغور دو ستيل لاحظتو جي فيرمي لي زيو، اول حاجه دار هو انه سد العينين ديالو. اي جي مي لي مان ديسو، ودرت يديا فوقهم. هاد لا فيغور دو ستيل هنا راه عندنا هنايا لي نوميراسيون، وإلا خدينا هادي جي طاشي دوبليي لو بريزون دون لو باسي. هنا تاني شو شحال من فيغور دو ستيل نجبد لكم هنا لا لاحظنا عندنا دوبليي هنايا، وهنا تاني عندنا دوبليي، يعني كتعاود. يعني هنا عندنا لا ريبيتيسيون. من ورا لا ريبيتيسيون شنو عندنا تاني؟ عندنا لو بريزون الحاضر تاني، وعندنا لو باسي الماضي، يعني جوج كلمات مضادين فارقاهم هادون، يعني لونتيتيز. يعني في هاد البارتي هادي غنشوف شحال من فيغور دو ستيل غادي نلقاو. لقينا الريبيتيسيون، وعندنا تاني الريبيتيسيون، وعندنا مع الريبيتيسيون عندنا لونتيتيز. هادو جوج تاع لي فيغور دو ستيل كاينين في فراز وحده. فهاد السطر هذا اللي تلاقينا معاه دابا، هادي راه فيها واحد شويه، كاين اللي غيحسبها غراداسيون، ولكن هي اللي غالبه عليها هي لي نوميراسيون. نكمل. طون دي كو جو ريف، قالك ملي كنحلم لي سوفونير دو مون انفونس اي دو ما جونيس مو ريفيان ان. قال لك ملي بديت كنحلم، وهذا غارق في الاحلام ديالي، الذكريات تاع الطفوله ديالي مون انفونس ما جونيس الشباب ديالي بداو كيرجعوا ليا واحد، يعني ذكرى ورا ذكرى. لا لاحظتوا هنا عندي الطفوله عاد ذكر لينا الشباب، يعني هاد لا فيغور دو ستيل هنا كاينه الغراداسيون. هنا عندنا تاني الغراداسيون، حيت كاينه هنا الطفوله عاد كيتبع الشباب، يعني داخله هنا الغراداسيون. غادي نديرو هنا الغراداسيون. يقدر يكون شي فيغور دو ستيل بحال هذا نهار الامتحان، يعني حاولوا تخدموا لو ماكسيموم. دو كالم غيون، قال لك هاد لي سوفونير هادئين زعما وزوينين وهذا. وهاد لا فيغور دو ستيل اللي كاينه هنا دو كالم وغيون. هنا تاني عندنا لي نوميراسيون، حد هنا كاينه واحد لي نوميراسيون مدرقه لينا. الا كملنا لا فراز هنايا كوم دي زيل دو فلور، هنا عندنا تاني لا كومباريزون، يعني الا عاودنا خدينا هادي كامله غناخدو لا كومباريزون. هادو هما الاول اللي عطا الله، غتصبروا معايا. هاد لوتي دو كومباريزون هي كوم، يعني لاحظوا هنايا كاينه انوميراسيون، وعندنا او ميم طون عندنا الكومباريزون. هادو هما لي فيغور دو ستيل اللي تلقاو لينا في هاد لا فراز هادي. كيطول ليا الفيديو الا بقيت كندير في لي فيغور دو ستيل، ماشي وحدين قالك ضروري ديريهم لينا، ماشي مشكل، غنحاول اللي طحت فيها نقولها لكم. نكملو. سور سو غوفر
de pensées noires et confuses qui tourbillonnent dans mon cerveau. قال لك هاد الشيء جا لعندي الدماغ ديالي، هاد الذكريات تاع الشباب ديالي وتاع الطفوله ديالي وحده ورا وحده ونزلات على الدماغ ديالي اللي عامره بهاد الافكار السوداء، لي بونسي نوار، الافكار السوداء اللي كما كنقولوا معمره اليوم عشه ليا في الدماغ ديالي. جو مو ريفوا انفون، قالك دابا كيبان ليا راسي ملي كنت باقي صغير، ايكوليي يعني ديك الساعه باقي كنقرا في ليكول تلميذ، غيور كنضحك، افخي زعما وعاجبني راسي زعما فرحان وصافي. jouant courant criant avec mes frères dans la grande haie verte de ce jardin sauvage où ont coulé mes premières années. قال لك تفكرت راسي ملي كنت صغير كنجري فرحان ضاحك لاعب مع الخوت ديالي في واحد الجرده سوفاج، يعني جرده ما منظماش، يعني جرده موسخه شويه، او اونكولي مي بروميير اني اللي دوزنا فيها دوك السنوات الاولى ديال الحياه ديالي. ancien oncle de religieuse que domine à cette tête de plomb le sombre dôme du Val de Grâce. قال لك وهاد الجرده هذه اللي كانت اصلا في القديم كانت جرده خاصه غير بدوك الراهبات تاع ديك البلاصه فين كاين هو دابا. Et puis 4 ans plus tard، قالك مني دازت دابا دازت 4 سنين، مي فوالا encore toujours enfant، انا دابا باقي زعما شاب، يعني باقي صغير، مي ديجا غيفور اي باسيوني، ولاني واخا هكاك انا دابا راني حلوم زعما وفرحان. il a une jeune fille dans le solitaire jardin، قالك هاد الجرده كاينه فيها واحد الدريه زوينه. la petite espagnole avec ses grands yeux et ses grands cheveux، قالك كاينه واحد الدريه اسبانيا عينيها كبار وزوينين، شعرها تا هو طويل، سابو برون اي دوري، البشره ديالها سمراء وذهبيه، سي ليفر روج، الفم ديالها احمر، اي سي جو روز، والحناك ديالها حمرين مزنقين. لوندالوس دو 14 بيبا، قالك هاد الدريه هادي الفتاه الاسبانيه الاندلسيه عندها 14 عام، سميتها بيبا. Nos mères nous ont dit d'aller courir ensemble، معواتنا قالوا لنا سيروا تجريو بجوج. nous sommes venus nous promener، جينا باش نتنزهوا، يعني جاو لهاد الجرده هادي باش يتنزهوا. on nous a dit de jouer et nous causons enfants du même âge non du même sexe، قالوا لنا سيروا جريو، وحنا اصلا بدينا نلعبوا مع بعضياتنا، حنا كنلعبوا يعني دراري من نفس العمر، enfant de même âge يعني عندنا نفس العمر، non du même sexe واني ماشي نفس الجنس، يعني هي دريه وانا دري. pourtant il n'y a encore qu'un an nous courions, nous luttions ensemble, je disputais à Pépéta la plus belle pomme du pommier. قالك داز تقريبا عام، pourtant il y a encore qu'un an، دوزنا عام زعما مع بعضياتنا، nous courions وحنا كنجريو، nous luttions ensemble كنا كنتخاصموا، je disputais à Pépéta la plus belle pomme du pommier، كنا كنتخاصم انا و بيبيتا، هي بيبا كيدلع فيها كي كنقولوا حنايا. قالك كنت كنتخاصم معاه على التفاحه الزوينه في الشجره تاع التفاح، جو لا فرابي بور ان ني دوازو، كنت انا كنبغي نطيح كنضرب ديك التفاحه باش نطيح العش تاع العصفور. ال بلوغي، هي كتبكي، جو ديزي كنقول ليها سي بيان في هادشي راه صافي راه درناه مزيان، اي نو زاليون تو دو نو بلاندغ اونصومبل ان اميغ، وكنمشيو بجوج نبداو نتشكاو على الامهات ديالنا. كي نو دوني طور تو اي غيزون توبا، اللي كيقول لنا راه عندكم زعما عندكم الحق وهادي، وفي الاخر يبداو يخاصموا علينا. هنا عندنا تاني هو، وهنا تاني با، يعني هاد لا فيغور دو ستيل جوج تاع الكلمات مضادين، يعني هاد لا فيغور دو ستيل هادي هنا كاينه لونتيتيز. نكملو. maintenant دابا elle s'appuie sur mon bras et je suis tout fier et tout ému، قالك دابا ها هي متكيه ليا على الدراع ديالي وانا فخور وفرحان بزاف زعما. نو مارشون لونتومون، كنتمشاو بشويه انا وياها، نو بارلون با، وكندويو بشويه. الا لاحظتوا هنا تاني راه عندنا نو، يعني لو كونداني او بيبيتا اللي كيقال ليها هو، وتاني هنا عندنا نو، هنا عندنا انافور، هنا عندنا لانافور مخشيه لينا هنا.
tomber son mouchoir. هي كطيح المشوار ديالها هاد بيبيطه هادي. je le lui ramasse. كنجمعو ونعطيه ليها. ne main tremble en se touchant. قال لك يدينا ملي كيقيسوا بعضياتهم زعما كنبغي نعطي ليها المشوار هي كتبغي تهزو. المهم داكشي تاع الافلام ديال الوحده لاروب كان يدينا كيرتعشوا بجوج وصافي. elle me parla des petits oiseaux. كتبدا تدوي ليا على العصافير والطيور. دو ليطوال كون فوا لابا وعلى النجوم اللي كتشوف في الهي. دو كوشون فيرمي ديغيير لي زاربر وعلى داك الغروب ديال الشمس اللي كيبان من ورا ديال الاشجار. او بيان دو سي زامي دو بونسيون. بعض المرات كتهضر ليا حتى على الصديقات ديالها الراهبات. دو ساغوب على الكسوه ديالها. اي دو سي روبون وكدوي ليا حتى على دوك الخيوطه ديالها وداكشي اللي كتلبس. ما علينا هنايا الا شفنا لا فيغور دو ستيل بدا كيعدد لينا كدوي ليا على هادي وكدوي ليا على هادي يعني هادي كامله هنا راه لي نوميراسيون يعني بدا كيقول لنا علاش كدوي ليه هاد بيبيطا ملي كيتلاقاو. nous disons des choses innocentes. nous disons des choses innocentes. قال كنا كنقولوا اشياء بريئه زعما. اي nous rougissons tous deux. وكنا زعما كنحماروا بجوج بالحشمه. لا بتيت في اي ديفوني جون في. قال لك الدريه اللي كانت صغيره دابا ولات شابه. هنا تاني لا فيغور دو ستيل اللي عندنا هنا كاينه في وهنا كاينه في يعني كتعاود يعني هاد لا فيغور دو ستيل هنا عندنا لا ريبيتيسيون. نكملو. سو سوار لا هاد المساء هذا سيتي ان سوار ديتي. هذا واحد المساء في الصيف. هنا لا فيغور دو ستيل اللي عندنا لا لاحظتوا هنا كاينه سوار هنا سوار وهنا كاينه سوار. هاد لا فيغور دو ستيل اللي كاينه هنايا عندنا لا ريبيتيسيون. nous étions sous les marronniers au fond du jardin. كنا جالسين تحت واحد الاشجار في الجرده. après un de ces longs silences qui remplissait une promenade. قال لك من بعد داك سميتو الهدوء الطويل اللي كيكون بعض المرات كيملأ لينا النزهه ديالنا ملي كنكون خارجه انا وياها. elle quitta tout à coup mon bras. يعني حيدات من حدا الدراع ديالي يعني كان معنقه. اي مودي وقالت لي كورون قالت لي يلا تحرك نجريو. je la vois encore كنشوف فيها. elle était tout en noir en deux de sa grand-mère. كنشوف فيها باقا لابسه زعما اللون الاسود حداد على جدها ماتت لها جدها هاد بيبا هادي. il lui passa par la tête une idée d'enfant. قال لك ديال الدماغ ديالي واحد فكره من الافكار ديال ملي كنت باقي صغير. بيبا غودوفان بيبيتا. قال لك هذيك بيبا ولات سميتها بيبيتا. elle me dit courant. رجعت وقالت لي تاني جري. et elle se mit à courir devant moi avec sa taille fine comme le corset. قال لك وكتبدا تجري قدامي بديك الطاي ديالها الفورمه ديالها الرشيقه. هنا عندنا لا فيغور دو ستيل هنايا الكومباريزون لوتي دو كومباريزون هي كوم. et ses petits pieds qui relevaient sa robe jusqu'à mi-jambe. ملي كتبدا قال لك كتجري رجلين ديالها كيطلعوا ليها ديك الكسوه حتى النص. جو لا بورسويفي كنتبع بعينيا. elle fouillait كتهرب. le vent de sa cour se levait par moments sa pèlerine noire et me laissait voir son dos brune et frais. قال لك داك البرد اللي كدير ملي كتكون كتجري وهذا كيخلي ان زعما لا شوميز ديالها ولا هذيك اللي لابسه انها تطلع شويه وكنقدر نشوف داك الظهر ديالها زعما زوين وهذا. جيتي اور دو موا. هنا قالك زعما انا ما قدرتش نقاوم. جو لاتيني بخي دو فيو بويزار ان روين. جريت وتبعت لواحد البير كاين تمايا. جو لا بريبار لا سانتور. شديتها من السنطه ديال الكسوه اللي لابسه. du droit de victoire et je la fais asseoir sur un banc de gazon. وجلستها على الغازو تمايا. elle ne résista pas يعني ما رفضاتش كما كنقولوا طاعتني. elle était essoufflée et rit كتنهج وكتضحك. moi انا j'étais sérieux انا كنت جاد. et je regardais ses prunelles noires à travers ses cils noirs. قالك بقيت كنشوف انا في دوك العينين ديالها الزوينين والشفار ديالها وداكشي ما علينا. asseyez-vous la me dit-elle. قالت لي نجلسوا هنا واحد شويه. il fait encore grand jour زعما باقي نهار شويه. lisons quelque chose نقراو شي حاجه. avez-vous un livre. قالت لي واش عندك زعما شي كتاب.
J'avais sur moi le tome second des voyages de Spallanzani. قال لك انا عندي ديك الساعه هاز معايا الجزء الثاني ديال واحد الكتاب، سميت الكتاب هذا اللي كيقرا. جوفري او هازار، حليتو غير هكاك زعما ما عزلتش شي صفحه محدده. جو مو رابروشي ديال، قربت منها. ال ابوي سون ايبول ا مون ايبول، ودارت كتفها على الكتف ديالي. هنا تاني لا فيغور دو ستيل اللي كاينه هنا. عندنا تاني هنايا لا ريبيتيسيون ايبول ايبول، ها هي باينه. اي نو نو ميم ا لير شاكان دو نوتر كوتي، كل واحد وبدينا كنقراو زعما كل واحد من جهه ديالو. تو با لا باج ميم، قال لك كنقراو في نفس الصفحه، يعني هو كيقرا وهي كتقرا. افون دو تورني لو، قال لك قبل ما نقلب انا الورقه، ال ايتي توجور اوبليجي دو ماتون، مفروض عليها ولا ديما كتبقى تسناني انا تنكمل القرايه زعما ديالي. مون اسبري لي موان فيت كو لو سيان، قال لك زعما التفكير ديالي انا ماشي بحالها، يعني مختلفين، يعني هي كتقرا بالزربه وهو ما عرفت كيتمعن في ديك القرايه ولا ما نعرف ليه. نكملوا. افيفو فيني مو ديزيتال، قالت لي واش ساليتي. كو جافي ابين كومونسي، قال لك زعما هي كتقول لي واش ساليتي، زعما نقلبوا الصفحه نكملوا القرايه. وقال لك انا ديك الساعه راه يلاه بادي في السطوره الاولين. كو جافي ابين كومونسي، يلاه بادي انا كنقرا في ديك الصفحه اللي سالاتها هي. Cependant, nos têtes se touchaient, nos cheveux se mêlaient, nos ailés peu à peu se rapprochaient et nos bouches se couaient. قال لك هنايا ملي بدينا كنقراو الريوس ديالنا مقاربين مع بعضياتهم، الشعر ديالنا شعري كيقيس الشعر ديالها، قربنا من بعضياتنا. ايوا وهذه الله اعلم. Quand le volume continuait notre lecture, le ciel était étoilé. مني بغينا زعما نكملوا القراءه تاع داك لو ليفر، كنلاحظوا ان السما زعما ظلمات. Oh maman, maman, dit-elle en rentrant, si tu savais comme nous avons couru. مشات زعما عند ماما، قالت لها وماما كون عرفتي شحال جرينا. جو غاردي لو سيلونس، انا قال لك بقيت غير ساكت. tu ne dis rien me dit ma mère, tu as l'air triste. قالت لي شك ما قلتي والو، واش انت حزين. j'avais le paradis dans le corps، انا قال لك انا راه القلب ديالي في الجنه، انا راه فرحان. c'est une soirée que je me rappellerai toute ma vie، قال لك هاد المساء هذا ولا هاد النهار هذا ولا هاد الامسيه غادي نبقى نتفكر حياتي كامله. توت ما في، يعني هنا قال لك حياتي كامله. المهم لي فيغور دو ستيل راك بانوا ليا شي وحدين ما بغيتش نديرهم، غادي نتوما دابا تنزلوا الكومونتير وديروا هذوك لي فيغور دو ستيل اللي نقصت انايا. ندوزو دابا الشابتر ثاني نفس هادشي، بدا كيتفكر لينا لو كونداني الطفوله ديالو الشباب ديالو تقريبا مع الوحده، يعني نفس التوقيت اللي زاروا داك لو سو اركيتكت، يعني من وراها بواحد دقيقه 5 دقائق جا بدلوا لي لو جوندارم، وبدا كيتفكر لينا في لي سوفونير ديالو. Le narrateur sent la fin approcher, il se réfugie dans la douceur de ses souvenirs d'enfance. قال لك لو كونداني ديالنا بدا كيحس براسو ان النهايه ديالو قربات، هو بحال غنقولوا بدا يتذكر يبحر يتعمق في الذكريات تاع الطفوله ديالو. بور سو سولاجي، يعني باش يترخى باش يتكونسونطرا باش يولي هادئ شويه. il rêve les moments passés avec sa petite amie بيبا، بدا كيتفكر في دوك الايام واللحظات اللي دازت مع الصديقه ديالو بيبا. هاد بيبا شكون هي؟ une jolie espagnole avec qui il a échangé plusieurs baisers lors d'une soirée qui l'a marqué. هاد الاسبانيول، هاد الدريه الشابه الاسبانيه اللي تبادل معاها القبولات في واحد المساء في الصيف. Le narrateur a besoin de se raccrocher à la douceur de la vie، يعني هنايا لو كونداني ديالنا بغا يتمسك شويه بالحياه، وهاد لي زور اللي باقي ليه ما يبقاش غير يفكر في لا كونداناسيون امور، يفكر شي حاجه زوينه دازت ليه في الحياه ديالو. دوزو دابا نديرو ليتود دو تكست. كيسيون نيميرو 1 en vous référant à votre lecture de l'œuvre، قالك زعما هادشي اللي غتجاوب عليه زعما راه معلق بالروايه كامله، يعني بالرجوع الى الروايه اللي قريتي. En quel siècle Victor Hugo a-t-il vécu؟ في أين قرن كان فيكتور هيغو؟ فيكتور هيغو كان في لو 19e siècle، يعني غادي نديرو لو 19e siècle. فيكتور هيغو كان في القرن 19. quel est le thème principal du roman؟
اشنا هو لو تيم يعني الموضوع الرئيسي تاع القصه كامله. الموضوع الرئيسي هو لا كونداناسيون امور ولا لا بين كابيتال ولا لا بين دومور. المهم اللي عجباتكم هادو هو لو تيم، ماشي لا تيز وماشي لا فيزي دو لوتور. لو تيم يا اما لا بين كابيتال يا اما لا بين دومور يا اما لا كونداناسيون امور. انا غندير لا كونداناسيون نبدلو شويه. لا كونداناسيون امور، لا كونداناسيون امور. اللي دار لا بين دو مور راه صحيحه، اللي دار لا بين كابيتال حتى هي راه صحيحه. هادي راه ان بعدا باش ما تصحابوهاش راه ام، هادي راه ان. كيسيون نيميرو 2، كومون سابيل لا مور دونفونس دو ناراتور. الحب ديال الطفوله تاع لو ناراتور ديالنا سميتو بيبا. غنقولو بيبا، هذا هو السميت ديك اللي كيبغي لو كونداني ملي كان صغير. De quelle origine est la fille qui incarne le premier amour du narrateur؟ اسمي هاد بيبا اللي قلنا الاصل ديالها اشنو؟ واش تاهي من شي قنت منين من اين جاي حتى هي جات اسبانيول. حنا اصلا قلنا راه هي من اسبانيا، اسبانيول. Question numéro 4. Quel livre les deux amoureux ont-ils lu pendant cette soirée inoubliable؟ قال لك شنو هو الكتاب اللي قراو هاد الجوج هادو اللي كيبغيو بعضياتهم في هاد النساء اللي ما بغاش يتنسى ليهم. الكتاب اللي قراو سميتو هو لوطوم سكوند دي فواياج. راه مكتوبه في الباساج، راه شرت ليها قبيله ملي كنت كنشرح. دي سباي، هذا هو العنوان تاع الكتاب اللي كيقراو فيه. Question numéro 5. En quelle saison s'est passée la soirée inoubliable avec la jeune Andalouse؟ قال لك هاد المساء هذا اللي ما بغاش يتنسى ليهم واش كان في الشتاء ولا في الصيف ولا راه معروفه. يعني نديرو لا سيزون دو بوين، لا سيزون هو ليتي. هنا غنديرو ليفر تاني دو بوين، هو هذا السميه ديال لو ليفر. كيسيون نيميرو 6. قالوا لينا فهاد لا كيسيون هادي définissez le rôle des personnages cités ci-dessous parmi les propositions suivantes. عندنا واحد الشخصيات لي سبيكتاتور هما دوك لا فول المشاهدين اللي جايين يتفرجوا في لو كونداني باش يموت. لو بريتر قلنا هو الراهب، لو بوغو منفذ الحكم. عندنا 3 تاع الشخصيات معطيين لينا، وهنا عطينا البريزونطاسيون ديالهم. كل بريزونطاسيون غادي نكتبها قدام اختها. soutenir et réconforter le condamné. شكون هو زعما الدور ديالو انه يعاون ويساعد لو كونداني؟ هو لو بريتر، يعني هذه راه هي بي. assister à l'exécution du condamné يعني غيحضروا الاعدام تاع لو كونداني، يعني غيتفرجوا فيه. هما لي سبيكتاتور يعني لو سيرفيتور دو لا غيوتين يعني اللي مكلف بديك اللي غيقطعوا ليه بها الراس ديالو هو لو بوغو. هنا سي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. ما تنساوش تبارطاجيو باش كلشي يستافد.